اهلا بكم في حلقه جديده. انا عمر والنهارده بتكلم عن فيلم بيرتس اوف براي. Are we ready? Sure. It's time for Gotham to meet the birds of prey. I own Gotham. اللي هو المفروض يعني الفيلم من انتاجات دي سي، وبيحكي شخصيه هارلي كوين بعد ما اتفصلت عن الجوكر. بنشوف اللي شخصيه هارلي كوين بتعمل المفروض ان بعد ما هارلي كوين انفصلت عن الجوكر، كل المجرمين بتوع مدينه جوثام بيجروا وراها عشان عايزين يقتلوها بسبب الجرائم اللي عملتها في حقهم. ولكن هي بتتعامل مع مجرم واحد اللي هو رومن دوت. هي بتتعامل معاه عشان هو يعني الرئيس بتاعهم، هو ملك المدينه دلوقتي. فهي بتتعامل معاه عشان هو ملك المدينه، هو اصلا عاوز يقتلها، ولكن هو قال لها ان هو هيحميها لو هي جابت له الماسه كده معينه بين بنت اسمها كاساندرا كين. هي البنت ديت المفروض سرقت الالماس، لو هي جابتها له، فلو هي جابت له الالماس ديت هو هيسامحها في كل الحاجات اللي هي عملتها، وكمان هيسيبها، وكمان هيخلي المجرمين يسيبوها في حالها ومحدش هيقدر يعمل لها اي حاجه. هارلي كوين بقى بنشوف رحلتها بعد ما انفصلت عن الجوكر، وازاي هتعيش حياتها مع الموضوع ده، ولغايه ما نوصل للجزء اللي هتتعامل معاه مع رومان، ازاي تقدر تقبض على البنت ديت ولا لا. بنكتشف ان البنت ديت هي بنت صغيره، فهنشوف هارلي كوين هتقدر تسلم البنت ديت لرومان المفروض ان هو عاوز يقتلها عشان ياخد منها الالماسه، ولا قلبها هيبقى حنين وهي هتسيب البنت دي. هارلي كوين الشخصيات الوحيده اللي عندنا في المفروض فريق بيرتس اوف براي، هو برضه متاخد من كوميك في دي سي. المفروض برضو عندنا المفروض هي بلاك كاناري، بس بلاك كاناري تانية غير مسلسل ارو، وكمان هانتس ومحققة كده معاهم اللي هي ظهرت في نص الفيلم. المفروض بلاك كاناري هي برضو اللي كانت شغالة مع رومان، لكنها كانت بتكره، فقررت ان هي تحمي البنت. وهانتس كانت بتكره اللي كان شغال برضو مع رومان ودراعه اليمين، فكرت ان هي تقتله. فبنشوف اجتماع الفريق اللي هم دول، وازاي هم منفصلين طول الفيلم بتاعنا، وازاي هما يتقابلوا في مشهد في النهاية عشان يقدروا ينقذوا البنت. هتكلم دلوقتي ده المفروض اتكلمت عن القصة والشخصيات، اتكلم عن العيوب. عيوب الفيلم هي طبعا الدراما اللي مش موجودة خالص، والكوميديا. الفيلم كله كان كوميديا، وكوميديا بلغة ساخرة جدا وحاجة ملهاش اي لازمة، وكمان كوميديا ساعات ما بتضحكش. اللي رفع الفيلم ده يمكن يكون في بعض الكوميديا الكويسة، ولكن الفيلم ما فيهوش اي قصة دراما. قصة الدراما بتاعت هارلي كوين المفروض ان اللي احنا شفناها في فيلم سوسايد سكواد كانت قصة تانية خالص غير القصة المعقولة. القصة بتاعت بيرتس اوف براي اتحكت في 10 دقايق انيميشن، كان انيميشن كويس، لكنهم ضيعوا القصة اللي احنا كان ممكن نشوف عنها فيلم زي الكام سوسايد سكواد، ازاي بقت في المصحة وازاي اتربت. كانوا يقدروا يضيعوا حبة حوالي نص ساعة في الفيلم بس يقدموا لنا الشخصية، ولكنهم ما عملوش كده، قدموها في 10 دقايق في حاجة ساخرة ملهاش اي 30 لازمة في الوجود. وكمان تقديم الشخصيات اللي ما كانش له اي اساس، والشخصيات اللي احنا ما عرفناش اي حاجه عن ماضيها غير هي شخصيه واحده بس، شخصيه بلاك كانري، اللي احنا ما عرفناش عنها اي حاجه، وازاي جات لها قوه خارقه، وازاي بقت كده، وليه يعني ما عرفناش عنها اي حاجه. شخصيه هانتس هي الشخصيه المفروض ايوه ممكن دي شخصيه تكون فيها دراما حبه عشان اهلها ماتوا وهي بقت عايزه قتل اهلها، فده شخصيه لها دافع. بلاك كاناري مش عارفين ايه دافعها بالظبط، ان هي تبقى تتمرد على رومان تقريبا، بس دافعها ان هي عايز تحمي البنت. وهارلي كوين دافعها ان البنت صعبت عليها، ده كده كلها دوافع معقولة. ولكن شخصية المحققة اللي هي مش عارفين لها حاجة، احنا مش عارفين لها اي حاجة في الفيلم، ولا هي موجودة ليه، ولا هي رايحة فين. هي موجودة في الفيلم وخلاص، يعني هي موجودة في الفيلم عشان بتحقق في قضية، في مشاهد جت في مشاهد ملهاش لازمة، واجتمعت معاهم في مشهد تجميع الفرقة في الاخر. فالفيلم وكمان القتالات اللي كانت في الفيلم كانت قتالات ضعيفة، قتالات هارلي كوين الناس بتروح عندها وتقع، او تمثيل واضح ان هم ما بتضربهمش خالص. كل القتالات بالذات شخصية بلاك كاناري كلها حاجات واضحة، وجايبين بلاك كاناري وهي بتضرب حاجات كويسة، وهي ازاي عرفت تعمل كل حاجة. لكن حرفيا قتالات هارلي كوين كشخصية فهي اسوأ قتالات ممكن حد يشوفها في حياته. دراما الفيلم مش موجودة فعلا، الكوميديا اللي فيه ما ضحكتنيش، الكوميديا اللي في الفيلم ما ضحكتنيش، دراما الفيلم مش موجودة، قصة ما عملوهاش ولا عملوا فيه اي حاجة. شخصية هارلي كوين اللي بجد بقت شخصية، يعني مش الشخصية بتاعت سوسايد سكواد اللي هي ايوه مش شخصية رئيسية، ولكنها شخصية لها خلفية درامية، خلوها ملهاش اي خلفية درامية، خلوا الشخصية شالوا منها اي حاجة عدلة. وكمان القتالات اللي مش موجودة في الفيلم اللي خلته وحش، وقتالات فعلا مش كويسة، يعني القتالات وحشة، كل القتالات اللي فيه وحشة. التمثيل كويس، للممثلين عرفوا يمثلوا وعرفوا يدونا كوميديا برضه ما بتضحكش. ده غير الاسم اللي هو الطويل اللي احنا عايزين حوالي نص ساعة عشان نعرف نقراه، اللي هو بيرتس اوف بري اند حاجة كده، فانت بكلس حاجة كده غريبة. اقروا الاسم، يعني لو عرفتوا تقروه فدي حاجة جايزة كبيرة، يعني تبقى حاجة كويسة خالص.
انا ما عرفتش اقرا اسم بيردز اوف براي اصلا. فالموضوع غريب حبتين يعني. الفيلم مش حلو ولكنه نجح، الفيلم نجح، بس الفيلم ما نجحش عشان الدراما او عشان القتالات او عشان الممثلين اللي فيها او عشان يمثلوا حلو او عشان اي حاجه. الفيلم نجح عشان المفروض هم الستات فكانوا كلهم بيتخبين في ضل الرجال. المفروض هارلي كوين والجوكر، ولكن هارلي كوين فصلت عنه، كذلك هانتس. مش عارف هانتس ايه علاقتها بالموضوع اصلا دوت، ولكن برضو بلاك كاناري اللي كانت مع رومان فسابته. فهو عشان كده القضيه النسائيه، فهم حطوا القضيه في الفيلم ده. فكره الصراحه حلوه جدا، ان انا لو نقدت الفيلم بشكل وحش وانا كده بنقد القضيه، وابقى انا كده راجل وحش، ويعني يبقى احنا كده ناس وحشه خالص ان احنا مش عاجباها الفيلم. ولو انا قلت ان الفيلم عاجبني فهو فيلم وحش وما عجبنيش، وانا كمان مش هبقى راضي عن اللي انا بقوله. فالصراحه حته كويسه ان هم ينجحوا الفيلم بقضيه ملهاش اي 30 لازمه، ويستخبوا في ظل موضوع غريب. يعني استخبوا في ظل موضوع كويس، يعملوا فيلم وحش ولكنه يتموه بموضوع كويس، ده حاجه كويسه. لا صراحه هي حركه ذكيه جدا، ولكنها حركه مش عاجباني، لان الفيلم زباله والقضيه يعني الفيلم زباله ومثلوا القضيه بشكل ازبل. مفيش حاجه في الفيلم واحد ممكن نتمها على حاجه عدله. الفيلم ده بالنسبه لي انا اديله 5 أو 7. لا 5 حتى مش 7، ما ينفعش 7 دي خالص. الفيلم ده تقييمه على IMDb حوالي 6.1 من 10. فالفيلم حرفيا وحش، كل الحاجات اللي فيه وحش. الفيلم مفهوش دراما، كوميديا الفيلم ده يعني كوميديا، ممكن الكوميديا ترفعه حبه، تمثيل الممثلين كان كويس، لكن الدراما مش موجوده، والقتالات المصطنعه مش موجوده، وتعريف الشخصيات اللي مش موجوده، وتعريف قوه بلاك كاناري اللي احنا كنا قاعدين طول الفيلم كنا بنحسبها هي مجرد كده، وبعد كده فجاه فجرت صوتها من غير ما حد يعرف. حاجه غريبه جدا. وقصة هارلي كوين اللي عايزة تحمي البنت بس عشان تبقى طيبة، والفيلم ده المفروض ريتد ار بنهاية طفولية بس. الفيلم ده انا مش شايف له دافع ان هو يبقى ريتد ار، غير اللغة اللي ممكن نقول عليها حادة شوية، ولكن مش للدرجة يعني. مش هي اسوأ حاجة في العالم يعني. فيلم عادي كويس يعني اللغة بتاعته وحشة ماشي، في حبة حاجات، ولكن ما وصلتش للدرجة. وكمان الدوافع الغير مبررة، شخصيات كتيرة جدا، والتمثيل مصطنع لرومان خلى الفيلم يديله تقييم اضعف واضعف، يبقى حرفيا فيلم وحش. فيلم بيردز اوف براي وحش، وانا منصحش ان حد يشوفه اصلا. يعني هو فيلم مضيعة للوقت، مضيعة للوقت ان اقعد حوالي 2 ساعتين اشوف فيلم وانتهي بنهاية طفولية، وفيلم اصلا مش عيال. فيلم وحش، فيلم مفهوش اي حاجة عدلة، وحرفيا فيلم وحش، فيلم وحش وسيء وما فيهوش اي حاجه عدله. وانا ما عجبنيش الفيلم، وانا مش هقول ان هو عجبني، لان الفيلم وحش. ويكون هم حاولوا يناقشوا قضيه بشكل كويس، ده يعني لو كانوا عملوا فيلم كويس وقدروا يناقشوا القضيه كانت تبقى حاجه كويس، لكن هم عملوا الفيلم سيء جدا وناقشوا القضيه بشكل اسوأ واسوأ واسوأ. لكن هم عملوا فيلم سيء جدا وناقشوا القضيه بشكل اسوأ. قضيه كويسه ضاعت، ممثلين عرفوا يمثلوا تمثيل حلو ضاع. بصوا، عايزين تعرفوا مثال فيلم بيردز اوف براي، هو انك تجيب شويه ممثلات يعني تحطهم في فيلم، تعمل لهم فريق يستخبوا في ظل القضيه النسائيه اللي هم الناس عمالين يجروا وراها حاليا، وهي قضيه كويسه لكن هم يستخبوا في ظلها، فميبقاش ليهم اي راي. فاللي ينتقد يبقى واحد ابن 60 في 70 ينتقد القضيه ويبقى راجل عنصري ووحش ويستاهل ضرب النار. ولو ما انتقدهاش، لو ما انتقدش، ولو جه ما انتقدش الفيلم، فمستحيل يبقى راضي عن نفسه لان الفيلم وحش. لعبه كويسه ولكنها حركه زباله من اللي عملوا الفيلم. فانا مش عجباني الفيلم عشان الحركه دي بالذات، يدعموا الفيلم عشان قضيه، ده حاجه حسبي الله ونعم الوكيل. عموما ده كل حاجه معانا النهارده، ويلا بقى سلام.